عباد الله، اعلموا رحمني الله وإياكم أن التوبة إلى الله التي أمر بها هي التوبة النصوح التي تشتمل على شرائط التوبة، وهي أولاً أن تكون خالصة لله جل وعلا، بأن يكون الباعث لها حب الله وتعظيمه ورجاء ثوابه والخوف من عقابه، فلا يريد بها شيئا من الدنيا ولا تزلفا عند مخلوق، فإن أراد هذا لم تقبل التوبة، لأنه لم يتب إلى الله، وإنما تاب إلى الغرض الذي أراده. وأما ثاني تلك الشروط فأن يكون نادما حزنا على ما سلف من ذنبه، يتمنى أنه لم يحصل منه، لأجل أن يحدث له ذلك الندم إنابة إلى الله وانكسارا بين يديه ومقتا لنفسه التي أمرته بالسوء، فتكون توبته عن عقيدة وبصيرة. وأما ثالث تلك الشروط فهو أن يقلع عن المعصية فورا، فإن كانت المعصية بفعل محرم تركه في الحال، وإن كانت المعصية بترك واجب فعله في الحال، إن كان مما يمكن قضاؤه كالزكاة والحج فلا تصح التوبة مع الإصرار على المعصية. فلو قال إنه تاب من محرم فعله مثلا وهو مستمر على فعله لم تصح توبته، ولو تاب من ترك الصلاة وهو مستمر على تركها لم تصح توبته. وإذا كانت المعصية عباد الله فيما يتعلق بحقوق الخلق لم تصح التوبة منها حتى يتخلص من تلك الحقوق. فإذا كانت معصيته بأخذ مال للغير أو جحده لم تصح توبته حتى يؤدي المال إلى صاحبه إن كان حيا أو لورثته إن كان ميتا، فإن لم يكن له ورثة أداه إلى بيت المال، وإن كان لا يدري من صاحب المال تصدق به له والله سبحانه يعلم به.